عمرك شفت راجل أكاديمي لابس بالطو ونضارة طبية وبيتكلم اللغة الفرنسية بطلاقة ومعهوش حتى طبنجة في جيبه؟ بس مرعب لدرجة إن رئيسة وزراء اللي ما يتسموش ذكرته في غرف العمليات السرية بالاسم، وبقت تصرخ في القادة بتوعها وتقول لهم اقتلوه فورا، لأن الراجل ده لو عاش أسبوع كمان هيقفل لنا مطارات ومواني تل أبيب بالضبة والمفتاح. اللي ما يتسموش طول عمرهم فاكرين إن اللي بيحاربهم لازم يكون شايل كلاشنكوف أو لابس بدلة عسكرية، عشان كده لما دخلوا المعركة دي اتعلم عليهم. ما كانوش يعرفوا إن العقل العراقي لما بيقرر يدخل عالم الظل بيمرغ أنف جهاز المخابرات الأقوى في أوروبا في التراب، وبيعلمهم يعني إيه صياعة أمنية على حق. 12 رصاصة غادرة في شوارع باريس، كانوا فاكرين إنهم بكده قفلوا الملف، بس هم ما كانوش فاهمين إنهم بكده فتحوا على نفسهم طاقة جهنم، لأن الشبح ده ما كانش مجرد شخص، ده كان كابوس مرعب حط السيستم وسابهم يلطموا وراه لسنين. لو فاكر إنك عارف تاريخ المقاومة بجد، فالمسطور اللي هكشفه لك النهارده هيخليك تعيد حساباتك بجد. جهز قهوتك واضرب اللايك المتين وركز معايا في ملف النهارده، لأن اللي هسمعهولك ماليش يد فيه، دي كتب التاريخ هي اللي بتتكلم. سنة 1973 وتحديدا في شوارع باريس كان موجود راجل أنيق ويتحدث الفرنسية بطلاقة، واللي يشوفه يقول عليه أكاديمي في جامعة أوروبية مرموقة. الراجل ده وهو ماشي في شوارع باريس بص وراه وابتسم ابتسامة سخرية هزت أركان مخابرات اللي ما يتسموش. في اللحظة دي صدرت الأوامر العليا في تل أبيب اقتلوه فورا. الراجل ده أخطر علينا من جيش كامل. 12 رصاصة اخترقت جسده، لكن الصدمة إن بعد رحيله اكتشف الموساد إن هما ما قتلوش مجرد شخص، دول فتحوا على نفسهم أبواب الجحيم. مين هو الأكاديمي الشبح؟ وإزاي قدر مواطن عراقي لوحده وبدون بدلة عسكرية إنه يسبب رعب كامل لجهاز المخابرات بتاع اللي ما يتسموش؟ وكل اللي أنا ذكرته ده كان سنة 1973، وهنرجع 7 سنين لورا عشان نفهم القصة مشيت إزاي. في وقت كان اللي ما يتسموش فاكرين إنهم مسيطرين على كل الخيوط. بعد النكسة سنة 1967 كان في شاب عراقي اسمه باسل الكبيسي. باسل ما كانش ضابط مخابرات ولا كان شايل بندقية قناصة في الغابة، ده كان راجل أكاديمي من الطراز الرفيع، حاصل على الدكتوراه في القانون الدولي من أمريكا، وبيشتغل أستاذ جامعي في بيروت. مثقف وسيم بيتكلم لغات أجنبية كأنه واحد منهم. الموساد كان عنده قوائم مراقبة لكل شخص ممكن يشكل خطر، لكن باسل ما كانش حتى على اللضاء. مين يشك في أكاديمي بيقضي وقته بين المراجع والكتب؟ لكن اللي ما يتسموش ما كانوش يعرفوا ان العقل القانوني الجبار ده قرر يوظف ذكائه في حاجة تانية خالص. قرر انه مش هيكتفي بعالم القاعات والمحاضرات. باسل قرر يدخل عالم الظل وانضم للجبهة الشعبية لتحرير فلسطين، وبسبب ذكائه اللي بيسبق سنه بقى هو المسؤول الأول عن الساحة الأوروبية بالكامل. ومن هنا بدأت اللعبة الصايعة. عمل معاهم الغلط بذكائه وابتكر سيارات الموت. في الوقت ده مخابرات اللي ما يتسموش كانوا عاملين زي الكلب البوليسي، بتفتش كل شبر في المطارات والمواني وبتراقب أي حد ملامحه عربية. باسل بذكائه حس إن هيتكشف وقعد يفكر وقال طالما بتفتشوا الوشوش احنا هنلعب في الهيكل. الراجل ده ابتكر طريقة عبقرية في اللوجستيات العسكرية أذهلت خبراء المتفجرات. باسل ما كانش بيبعت سلاح في شنط سفر، ده كان بيروح بنفسه أو عن طريق شبكته
يشتري سيارات وشاحنات أحدث موديل من قلب أوروبا، من ألمانيا وفرنسا وإيطاليا، وكان بيشكل من الدول المصنعة. وفي ورش سرية مجهزة كان بيعيد تصميم العربيات دي من الداخل. كان بيزرع فيها المتفجرات المتطورة والأسلحة والذخيرة جوه تجاويف الموتور وجوه شاسيه العربية، وفي أماكن يستحيل لأي جهاز تفتيش وقتها إنه يكتشفها. والأقوى من كده التغطية. باسل ما كانش بيخلي عرب يسوقوا العربيات دي، كان بيجند مواطنين أوروبيين معاهم جوازات سفر بريطانية، فرنسية، إيطالية، ألمانية، ويوهمهم إنهم رايحين سياحة إلى إسرائيل. الأوروبي يركب العربية ويدخل بيها المينا في تل أبيب. الضابط الإسرائيلي يشوف جواز السفر الأجنبي يبتسم ويقول له أهلا بيك في إسرائيل، والعربية تعدي وهي محملة بهدايا مفخخة بتدخل لقلب الأراضي المحتلة وتتسلم للمقاومة هناك. تخيل لسنوات كانت سيارات الموت بتمر من تحت مناخير الأمن الإسرائيلي وهو مش حاسس، وفجأة الأمور بدأت تتفجر في وش قادة تل أبيب. عمليات نوعية بتضرب الداخل، وسلاح متطور بيظهر في ايد الفدائيين ما كانش موجود قبل كده. الأمن الإسرائيلي بدأ يحقق ومسكوا خيط وفككوا بعض السيارات. وهنا كانت الصدمة اللي شيبت قادة الموساد. المتفجرات دي جاية من أوروبا ومصنوعة بطريقة لا تصدر من هواه. دي طريقة مهندس عبقري شبح ملوش أثر. الموساد وقتها أصيبوا بالجنون وبدأوا يسألوا مين اللي بيدير الشبكة دي في أوروبا، ومين اللي بيشتري ومين الممول. جولدا مائير رئيسة وزراء اللي ما يتسموش في الوقت ده أصدرت أمر سري بتشكيل فرقة اغتيالات لملاحقة كل عقل مدبر. وبدأ الموساد يقلب أوروبا حجر حجر. وباسل في الوقت ده كان بيلعب معاهم لعبة القط والفار. كان بيغير جواز سفره في ثواني ويتنقل من لندن لباريس لروما في يوم واحد. بالليل ينام في فندق، وقبل ما الصبح يطلع يكون راح شقة سرية. وفي نفس الوقت الشحنات ما بتوقفش. باسل كان عامل مع اللي ما يتسموش الغلط وزيادة، ذلهم أمنيا وتكنولوجيا ولوجستيا لأقصى درجة. ولأن الشبح ده كان ذكي جدا وما كانش سايب وراه أي دليل قانوني يخليهم يقبضوا عليه عن طريق الانتربول، اللي ما يتسموش عرفوا إن الحل الوحيد للتخلص من الكابوس ده إنه يترصد ويتغدر بيه. وفي 6 إبريل 1973 باسل كان راجع غرفته بعد ما اتعشى. الموساد كان حاطط عليه فرقة كاملة بتراقبه في باريس، وفجأة طلعوا عليه فرقة الاغتيالات وأصابوه ب12 رصاصة من مسدسات كاتمة للصوت عشان العراقي باسل يبقى شهيد على أرصفة باريس. الموساد احتفل وقتها وافتكروا إنهم قفلوا الملف، بس ما كانوش يعرفوا إن باسل قبل ما يستشهد كان خلاص أسس المدرسة وحط السيستم وعلم الشباب إزاي يخترقوا التحصينات. وفضلت الطريقة اللوجستية بتاعته تدرس وتستخدم لسنوات وسنوات من بعده. رحل باسل الكبيسي بجسده وفضل اسمه محفور في سجلات الشرف كأحد أذكى الرجال اللي مرغوا أنف إسرائيل في تراب أوروبا. دي كانت قصة بطل منسي، قصة الأكاديمي اللي ساب القلم ومسك خيوط اللعبة ودمر هيبة جهاز اللي ما يتسموش. لو وصلت معايا للنقطة دي فأنت أكيد من عشاق التاريخ الحقيقي والملفات السرية. ما تنساش تدعمنا باللايك والشير واشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد من ملفاتنا اللي جاية. وقولي في التعليقات كنت تعرف قصة باسل الكبيسي قبل كده ولا لأ، وإيه أكتر حاجة أبهرتك في طريقته لتهريب السلاح. وبكده تكون وصلنا لنهاية حلقتنا. معاكم عبد الرحمن جمال الراوي، واستنوني في قصة جديدة. سلام عليكم.